أعزائي مشاهدي ومتابعي جريدة قناة الوطن الدولية نيوز، أهلا ومرحبا بكم اليوم من داخل نادي الأسطول البحري بالإسكندرية بمهرجان جائزة الإبداع الرياضي الذي ينظمه المهندس نبيل ياقوت رئيس مجلس إدارة شركة جولدن تيم. اليوم معنا لاعبين ورؤساء وأعضاء مجلس النواب والشيوخ والمجتمع المدني. ابقوا معنا. معنا الأستاذ علي شعبان مدير المنتخب لقصار القامة. أهلا وسهلا بحضرتك. اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم. طبعا حضرتك النهارده بالتكريم. والله طبعا انا بشكر المهندس نبيل ياقوت على التكريم النهارده في مهرجان ابداع رياض اسكندريه، وان هو كان التكريم للاعبي منتخب مصر كره قدم قصار القامه، اللي انا طبعا شرف ليا ان انا جزء من هذا الكيان. ايه الخطة المستقبلية طبعا لمنتخب مصر لقصار القامة؟ اولا طبعا انا بشكر وجودي مع حضرتك. طبعا هم منتخب مصر قصار القامه النهارده اصبح ليهم كيان الحمد لله بعد انضمامهم الى اللجنه البارالمبيه المصريه، ودي اول لجنه كره قدم للاقزام على مستوى الوطن العربي وربما على مستوى العالم. طبعا انا بشكر معالي الوزير الدكتور اشرف صبحي، الدكتور حسام الدين مصطفى رئيس اللجنه، ان النهارده اصبح لقصار القامه بيت يمارسوا من خلاله كرة القدم أسوة بأقرانهم من ألعاب القوى والألعاب الأخرى. نتعرف عليك. أنا مهدي محمد مهدي، لاعب منتخب مصر كرة القدم لقصار القامة ولاعب البنك الأهلي. انطباعك النهارده بالتكريم الجميل اللي انت واخده؟ طبعا شرف ليا إن أنا أتواجد مع حضراتكم، وانطباعي طبعا انطباع جميل جدا بعد التكريم. شرف. أنا عمر يوسف السيد، لاعب نادي البنك الأهلي، عندي 13 سنة. فخور النهارده بالتكريم؟ الحمد لله، يعني فخور جدا ومبسوط جدا، يعني ده شرف كبير لي يعني ولأي حد. في تغيير قبل طبعا دخولك المنتخب وبعد المنتخب؟ طبعا يعني كان في الأول ما قلت خلاص ومش هوصل مفيش حاجة يعني، بس لما شفت منتخب شفت كابتن شعبان واخواتي لا قلت وهوصل والحمد لله، يعني خلاص فاضل تكة الحمد لله. طبعا تغيير كبير جدا بعد وقبل. قبل كنا بنعاني وكان في صعوبات، لكن بعد كل حاجة متسهلة والحمد لله يعني. بالنسبة لحضرتك في جمهور طبعا كبير بيشاهد قصار القامة، ايه هم هيعملوا ايه الفترة اللي جاية تبرز دورهم؟ احنا زي ما قلت لحضرتك بفضل الله احنا اول لجنه كره قدم الاقزام في اللجنه البارالمبيه. عندنا خطه نشاط سنوي، عندنا ان شاء الله انطلاق اول دوري مصري لكره القدم، ان شاء الله 10 هيئات رياضيه، 8 انديه ومركزين شباب، موزعين توزيع جغرافي على مستوى الجمهوريه من اسكندريه للاقصر واسوان. ان شاء الله ده يكون في شهر مارس باذن الله. ان شاء الله عندنا استحقاقات دوليه طبعا بعد موافقه وزاره الشباب والرياضه واللجنه البارالمبيه المصريه. عندنا بطوله افرو اسيويه في المغرب، عندنا بطوله اول كاس عالم هيتم في الارجنتين ان شاء الله بمشاركه 35 دوله، وان شاء الله يكون منتخب مصر يكون ليه نصيب ويكون هو حامل لقب اول بطل كاس عالم ان شاء الله. موفقين دايما باذن الله. استاذ علي شعبان، شكرا لحضرتك يا فندم. شكرا يا فندم، وانا شاكر. وفي رساله بس حابب ان انا اوصلها من خلال شاشتك، اي حد من قصار القامه على مستوى الجمهوريه احنا بنمد له ايدينا، بنقول له احنا موجودين، سواء بتلعب كوره او ما بتلعبش كوره احنا موجودين، تعالى في وسط اخواتك هتلاقي مكانك ان شاء الله. شكرا لحضرتك يا فندم.